إن الكرام وإن ضاقت معيشتهم دامت فضيلتهم والأصل غلاب. لله در أناس أينما ذكروا تطيب سيرتهم حتى وإن غابوا، ولرب مكرمة جمعت شمائلهم صارت لنا غيثا يسري وينساب. إن حدثوا أحدا فالصدق منطقهم، أو عملوه فلا يشقى ويرتاب، أو عهدوا عهدا كان الوفاء به حق وهم دوما للحق أرباب. ووعودهم شرف وكأن كلمتهم عقد وميثاق صاغته كتابه.